بلطي dernièrement 4 il a pris la décision، قال خويا déjà ما عادش نروح احنا في الميديا، قرر انه ما عادش يتعدى في حتى لا تلفزه لا راديو. حتى كيفاش تراها انت décision كيما هكا؟ نحترم رايه، عنده الحق. علاه عنده حق؟ عنده الحق، فهمت؟ شنو باش تضيف له؟ طب باش يتعدى في تلفزه ولا راديو بلطي، شنو ال plus اللي باش تعطيه له؟ ما ساعات الميديا معناتها نحكي بلطي يستحق يتعدى في MBC، يستحق média internationale. لما تونس stage سكروا، صحيح عنده الحق، نوافقوا، يعني عنده الحق. يعني سامحني، quand même ما تحس اللي moralement، نحكي moralement، تحس الميديا ساعات يبداو عندهم الحق باش يدلوا على artiste يجيبوه ولا؟ لا، ما عندهمش. ولا تقول ما تقول généralement حبوا يخدموا به. bien sûr يحبوا يخدموا به، يعيطوا لهم زعما محبه، فهمت؟ ولا يعيطوا les artistes محبه، ونحكيو الحقيقه، معناها الواقع، فهمت؟ في العالم الكل artiste يمشي للميديا ياخذ فلوس، ياخذ cachet، فهمت؟ Donc مادام بتعيطوا les artistes بلاش، من حقه عبد يختار يمشي ولا. نهار اللي تعطيه cachet وت négocier معاه، وقت تنجم تحكي معاه باستحقاق باش تقول له. مش ترى الحاجة ساعات معناتها مش مسالة cachet كهو، خاطر ساعات تحس ال artiste كي يجيبوه في تلفز مكثر للعارك والمعروك. بالضبط. معناتها généralement كي يجي artiste، الحقيقة نتاع ربي، معناتها كي تبدا تتفرج très rare معناتها الحكاية انك دخلت على artiste يحكي على فن ولا تصحيت ولا تربح معلومة مفيدة ولا معناتها حتى العباد، خاطر هو خاطر ماك تعرف انت رياض، معناتها راهو l'interview هذاك باش يقعد لك مدى الحياه. معناتها imagine génération جاية من بعد تحب تعمل كي تدخل تحل كتاب على ارمستا تلقى à part كليبات وما تلقاهوش وين يحكي على الفن نتاعو، تلقاه généralement هاو جبد فلان، هاو جبد فلان، هاو تعارك، هاو معروك. معناتها peut-être هذه تنجم تكون décision زاد تخلي l'artiste يقول لك خويا فك عليا. Surtout كي توصل معناتها كيما نقولوا احنا المستوى معين. مرحلة وعي. مرحلة وعي، بالرسمي مرحلة وعي. تفهم، خاطر من الاول الواحد يبدا صغير، من بعد تفهم.